السلام عليكم عمي ديالي. اليوم جبرتونا جينا نضربوا هاد الدويره هنا في هاد الحومه هادي عمي ديالي، غانية عن التعريف هاد الحومه. وهاد الحومه عمي ديالي ما احتاجش نشميها، نقول لكم الشميه ديالها. هاد الحومه وبزاف الحوام كاينين عمي ديالي في تطوان، بزاف الحوام كاينين في تطوان، ومنهم هاد الحومه الاقدميه ديال الحوامه عمي ديالي، وعندهم تاريخ. ما محتاجينش عمي ديالي تشميهم وتقول الشميه ديالو. هما عمي ديالي كيشميو راسهم براسهم عمي ديالي، كيشميو راسهم براسهم عمي ديالي. dédicace خاصة الناس الحومه اللي ساكنين هنا والدراري الحومه اللي ساكنين هنا كيتبعونا. تحياتي لكم وانا طلعت لعندكم عمي ديالي. هادي عمي ديالي الشميه ديالها ديال المخزن، فهمتوني عمي ديالي؟ هادي الشميه ديالها ديال المخزن. اسمع، و dédicace خاصة لمحمد، dédicace خاصة لمحمد بن جابل اللي كيشكون في هاد الطريشه تاع عمي ديالي. ها هو تحياتي ليك ومباشرة حنا عمي ديالي في الديول د المخزن عمي ديالي. وتحياتي ثانية للدراري د الديول د المخزن، واحد واحد عمي ديالي. هاتي اللي ما عمرو جا ديول المخزن وما كيعرفش ديول المخزن، وهي هادي عمي ديالي. ودابا غنبقاو ماشيين نيشان، غنخرجوا في خندق الاشارة. والسلام عليكم.